الموسم وما أدراك، بطاقة حب بين راجل ومرأة. بكري كانوا يمشوا يخطبوا يتفاهموا قداش من موسم باش يجيبوا، والموسم كأنهم مش يقولوا راهو البنية ذيك باقي على ذمتنا. يتفقوا كانت المواسم 5: راس العام العربي أو عاشوراء، المولد، العيد الكبير، العيد الصغير، وبالطبيعة رمضان اللي يهز الموسم في رمضان. الموسم كان قبل عبارة على قطعة صيغة، قطعة ذهب، علاش المرأة تتحلى بها وقت يلزم، وقت الحاجة ينجموا يخرجوا يستنفعوا بها. كانت يبداو يتحلاو بالموسم هذايا ويفرحوا بيه ويقبلوا الناس قبول حسن. قطعة الصيغة هذه اللي تلقاها ذهب تلماع كما كعبة الزلابية اللي ناكلوها في شهر رمضان. لكن تقول قايل تويكا الموسم ما عادش عنده حاجة، باعتبار أنه ولو العباد على اتصال ببعضهم ديما. لا سيدي، نجموا نهزوا الموسم، وخاصة اللي يبدا برا ومرته في البلاد فيها باس كي يبعثها مع أمه ولا مع أخته ولا مع والده قطعة صياغة ولا موسم اللي هو باش يقول لها اللي فيه، اللي هو مازال متعلق بها ومازال يحبها وباقي يحبها. دين الله المحبة بيناتكم. ومع التجاري بنك رمضان بلادنا فيما يعيش.